السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. معكم احمد عزيز، صاحب المقالب الجميلة والطريفة. مثل ما عودناكم نهاية كل اسبوع ان شاء الله فيديو جديد راح ينال اعجابكم. طبعا الكل تحكي علي ليش ما جاي تنزل، ليش ما جاي تنشر، ليش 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 ليش. الزبدة انه كان عندي امتحانات وما قدرت انزل، هذا كل الموضوع. شوف شلون عذر صغيرون هالقد تبعله كلمتين. المهم ما احب اطول عليكم، اليوم جبت لكم سلسلة تحديات اللي هي سلسلة لو خيروك، اللي اخر مرة نزلتها ويا ابوي. طبعا قلت ليش اسوي لو خيروك واحدة، يعني تحدي واحد، ليش ما اسوي اثنين؟ حتى لو يصير شوي طويل الفيديو، حتى لو يصير 5 دقائق تقدرون تشوفونه. ف سويت اثنين لو خيروك. الخيار الاول او الجزر الاول يقول لو خيروك تروح الواحد ما تعرفه وتقول له هذا تكرمون هذا النعال او الشحاطه منين لك، او ترقص بالشارع. شوف هي مال ارقص بالشارع شوي هاي صعبة، بس اروح الواحد، اي راح اروح الواحد واقول له هذا النعال او الشحاطه منين لك، يعني اقول له مالتي هذا. okay شباب، خليكم ويا التحدي. Peace. كيف طالع بي انا؟ طالع بي؟ لا مو البارحة انا جيت هنا. اي فطالع حذاء نفس هذا. ما جاي، انا اليوم اول يوم جاي. منين انت؟ انا من البصرة، من تحسينية. زين اقدر اجربه؟ لا ما اقدر. حبيبي شو القصة، شو صاير؟ ها؟ لا بس تك وحده. بلا زحمة عليك. حبيبي. قلبه هو هذا. ها؟ هو هذا. هذا حذاي شنو؟ انا جاي مبدل يعني. ابوك احذية؟ ها؟ ابوك احذية شنو؟ لا هو هذا اقول لك، يعني البارحة انا جيت وانا البارحة. شو المطلوب؟ شو المطلوب؟ حذائي هذا. ها؟ حذائي. لا. ها؟ شو اخوي؟ لا غلطان. وعلي هذا احذية عم ما زين ماشيين انت اعطيك يعني انا البارحة جيت اعطيك فلوس وتروح. اقول لك انا شفته هسه من بعيد قلت هذاك هسه اسمع اقعد خليني اقول لك اقعد. هسه شنو تخليني حافي؟ لا ما اخليك حافي مع الاسف عليك. اخذ بس هي هاي اخذوا روحوا. اسمع. بعد ما سوينا التحدي وشفتوا طبعا الولد شوية تأقلم وياه، يعني تنزع الحذاء خطيه كلش يعني صار. المهم التحدي الثاني يقول، التحدي يقول لو خيروك تحلق شعرك صفر، يعني بين قوسين صلعه، او تروح الواحد تقول له اريد اغني وتغني له اغنية بابا جاب لي بالون يا عيني يا عيني. باع هي مال احلق شعره صفر هاي انساها، ف راح اختار مال بابا جاب لي بالون يا عيني يا عيني. خلينا نشوف والله شنو ردة فعل العالم بهاي السالفة. السلام قدامكم؟ قلبي قالوا لي صوتك حلو. حلو؟ اليوم راح اغني. غني. وانتوا وراي قولوا يا عيني يا عيني. Okay يلا. بابا جاب اللون يا عيني يا عيني، احمر اخضر اللون يا عيني، يلا صفقوا صفقوا. بابا جاب لي بالون يا عيني يا عيني، احمر اصفر اللون يا علي يا علي. لا ولك يا عيني يا عيني. يلا بابا جاب لي بالون يا عيني يا عيني. وياكم الكاميرا الخفية. لا والله. ايوه عادي نشرب اليوتيوب؟ عادي حبيبي. قصة سعيد. يا عيني يا عيني. طبعا بعد ما شفت الفيديو واغلبيتكم ضحكوا وما شاء الله الشباب يعني متأقلمين ويانا. فشباب هاي نهاية الفيديو، واذا تحبون اسوي بعد سلسلة لو خيروك تكتبوا لي هسه في ال comment جوا، تكتبوا لي الخيارات او الجزر لو خيروك بين شغله وشغله، بس تكون الخيارات تكون سهلة او حلوة مثل هسه هذنين. Okay، ولا تنسون ال like وال share حتى يعم الضحك يعني بكل مكان، والاشتراك في القناة. راح اخلي لكم رابط القناة جوا، لا راح يصير فوق، اي فوق. Okay شباب يلا سلام.